انتي ما فكرتيش تنتحري غير لما عرفتي ان عمر مات؟ ده معناه ان في سر جواكي ليه علاقه بموت عمر. قوليلي يا هوا وريحيني. يعني ايه؟ انتي اللي قتلتيه؟ انتي اللي قتلتيه عمر؟ ردي عليا انتي ولا لا؟ كفايه مش قادره. انتي اللي قتلتيه؟ أول ما قالولي اسم فرن قلت لا مش عمر هو المقصود، كنت حاسة والله العظيم، كنت عايزة هي اللي تموت، ما كنتش قصدي عمر، ما كنتش قصدك يعني إيه؟ هسيبك. انت ليه عملت فيا كده؟ ليه خليتيني اعيش عمري كله شايفاكي قدامي وعارفه ان انت اللي قتلتي جوزي؟ مش عارفه اعمل لك حاجه. هعمل لك ايه؟ هيبقى جوزي واختي هو هيفضل لي مين؟ حرب عليكي يا عينة. حسبي الله ونعم الوكيل.